السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبابنا وأصدقائنا، مرحبا بكم معنا. إلا كنتو جداد مرحبا بكم وألف مرحبا. ما تنساوش تشتركوا معنا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالنا، وإلا كنتو من أهل الدار فراه الدار داركم. جيناكم اليوم بفيديو جديد لمسلسل جديد اللي غيكون البث ديالو في القناة الثانية، مسلسل المختفي. وكيف عودناكم غنحكيو لكم جميع أحداث الحلقات قبل عرضها على الشاشة. اليوم غنقربكم من الحلقة الأولى لهذا المسلسل. غنشوفو في الحلقة الأولى زينب والزوج ديالها عايشين سعادة مع بعضهم ومع الابن ديالهم. غنشوفو أيضا الصديقة ديال زينب اللي دايرين جمعية مع بعضهم كيساعدوا منها الناس اللي محتاجين، وغيكونوا كيوجدوا الحفل لجمع التبرعات. غيكون كلشي غادي مزيان حتى كتكتشف زينب أن الزوج ديالها اختفى. غنشوفو كذلك الأم ديالو اللي ما كتحملش زينب وغتستغل الاختفاء ديال ولدها باش تتهم مرتو، وغنشوفو في الحلقات المقبلة أنها فعلا غتنجح وغتدخل زينب للسجن. نرجع معاكم لزينب في الحفل الخيري. فاش عرفت أن الزوج ديالها اختفى تخلعت عليه بزاف. غتنصحها الصديقة ديالها باش أنها تبلغ الشرطة بالاختفاء ديالو. فعلا داكشي اللي كدير. وغنشوفو الأم ديالو أيضا غدير واحد المقابلة مع الصحافة وغتطلب من ولدها باش إلا شاف الفيديو يرجع. زينب ما غيعجبهاش الحال وغادي تقول لها شوهتينا. المسلسل ديالنا فيه بزاف ديال الأحداث اللي مشوقة. صراحة مسلسل زوين اللي كنصحكم أنكم تتبعوه، اللي غيبدا إن شاء الله يوم الخميس 5 شهر 10. نتمنى أن المسلسل ينال إعجابكم وأيضا التوقعات ديالنا. ما تنساوش إلا عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا ب les likes و les commentaires ديالكم. شكرا لكم بزاف وشكرا على الدعم ديالكم. السلام عليكم ونتلاقاو في فيديو جديد إن شاء الله.